ملي المعلم كتصيفطوا لواحد القنت وما عندوش حتى فين يسكن، ما عنده لا دوش لا طواليت لا والو، هادشي راه يحز في القلب. هذا انا نجيبو يبقى واقف في الشارع ويغوت ويقول بغيت حقي، ما نخليش يقول. هذاك اللي علمني انا نقول حقي راه هو المعلم. المعلم هو اللي علمني ما هي العدالة الاجتماعية. المعلم انايا هاد الايام الاخيرة المعلم تعرض للعنف، المعلم تعرض لسوء الاحترام، المعلم تعرض لبزاف د الحوايج. المعلم اش غنقول لك، ملي كنقول المعلم راه غادي حتى للاستاذ الجامعي. المعلم يتقاضى اجرا كيطيح في غرامة على وحده راقصه ولا مغنيه، حرام. هذا انا تنقول حرام. انا مستعد من غدا الا كانوا الدولة باغيين يفرضوا علينا كاع، يفرضوا علينا، انا شخصيا من اولاد الناس، يفرضوا علينا ضريبة خاصة اللي تعطى للمعلم، انا قابلها. ولا بغاو العدد ديال الناس يقبلوا هذه الفكرة، وهذه الضريبة تمشي للصندوق خاص بالمعلمين والاساتذه وتعطاهم هذيك الفلوس، لانهم هما ملي كيولي المعلم تيقري، لان هذا موضوع كبير، ملي كيولي المعلم تيقري الامة كلها وما قادرش يقري ولادو، هذه راه خطيره.